تمردت على العادات الملكية اليابانية ورفضت فكرة الزواج التقليدي، فأحبت شخصاً من عامة الشعب. بعد نظرة خاطفة وابتسامة ساحرة من عازف البيانو ورجل القانون كيكومورا، لتضحي الأميرة بلقبها الملكي من أجل الزواج به، بالرغم من تأييد أهلها لقرارها، إلا أن حماتها المستقبلية كان لها رأي آخر، فكانت سبباً لتأخر الزواج لأكثر من 3 سنوات، حتى أن عازف البيانو المثير للجدل جعل من خطيبته محط اهتمام لوسائل الإعلام بسبب تصرفاته الغريبة، وكان آخرها قصة شعر لا تليق بمن يتزوج الملكة على حد تعبير اليابانيين. والآن إليك قصة حب الأميرة التي ستتحول إلى نسخة يابانية من الملحمة البريطانية الخاصة بهاري وميغان. أميرة آكيشينو. ولدت ماكو أميرة آكيشينو في 23 من أكتوبر من عام 1991، وهي الابنة الكبرى لفوميهيتو أمير آكيشينو والحفيدة الكبرى للإمبراطور آكيهيتو والإمبراطورة ميتشيكو. تلقت الأميرة تعليمها الابتدائي والثانوي في مدرسة جاكوشون، ثم درست اللغة الإنجليزية في كلية دبلن لمدة شهر واحد في عام 2010. بعد 4 سنوات تخرجت الأميرة ماكو من الجامعة المسيحية الدولية بدرجة البكالوريوس في الفنون والتراث الثقافي، ثم انتقلت إلى المملكة المتحدة ودرست علم المتاحف وتاريخ الفن في جامعتي ليستر وأدنبرا. عملت الأميرة خلال هذه الفترة في الأعمال التطوعية دون الكشف عن هويتها، ففي عام 2011 عملت كمتطوعة في المناطق المتضررة من زلزال تسونامي وتوهوكو، كما أبرزت اهتماماً بمجتمع الصم، وأصبحت قادرة على التواصل باستخدام لغة الإشارة اليابانية. الحب من النظرة الأولى. في يوم عادي كغيره من الأيام، جلست الأميرة ماكو على أحد المقاعد الخشبية في جامعة كريستيان الدولية في طوكيو. كان هذا اليوم عادياً حتى نظر إليها كيكومورو الذي كان يجلس أمامها وسحر قلب الأميرة بابتسامته. منذ تلك اللحظة بدأت العلاقة تتطور بين الطرفين، وهي أمور معتاد حصولها في المجتمعات اليابانية، لكن غير العادي هو أنها حفيدة الإمبراطور الياباني، فكيف ستتجرأ وتعلن زواجها من شخص من عامة الشعب؟ لم يكن الأمر يسيراً على الأميرة ماكو، لكنها فوجئت بتقبل أهلها للأمر، الذين لم يمانعوا ارتباطها رغم الفوارق الاجتماعية والمادية، حتى أن الإمبراطور وزوجته أعلنا مباركتهما للزواج. وفي عام 2017 أعلن الثنائي خطوبتهما في مؤتمر صحفي، وحدد العام التالي موعداً للزواج، لكن الزواج لم يتم حتى هذه اللحظة، وتم تحديد موعده مؤخراً في 26 من أكتوبر، أي بعد أسابيع قليلة. هاري وميغان النسخة اليابانية. منذ اللحظة التي أعلن الثنائي فيها خطبتهما، أصبحا مستهدفين بشكل مبالغ فيه من قبل وسائل الإعلام، كما تحول إلى حديث الناس وخبزهم اليومي، خاصة أن الأميرة ماكو ستتخلى عن واجباتها الملكية بسبب زواجها من عامة الشعب. بالرغم من التسهيلات التي قدمتها الإمبراطورية اليابانية، لكن الحماة المستقبلية للكنة الملكية كانت سبباً بتأجيل الزواج لأكثر من 3 سنوات، وذلك بسبب تلقيها أموالاً من خطيبها وعدم تمكنها من السداد، الأمر الذي أغضب العائلة الملكية اليابانية ورفضوا إجراء الزفاف حتى تسوية الأمور المالية للزوج ووالدته. أدى هذا الأمر إلى تخلي الجمهور الياباني عن الملكة ماكو ودعمها في زواجها. خلال هذه الفترة كان كومورو يدرس القانون في نيويورك، وفي الأيام القليلة الماضية عاد إلى اليابان لإتمام عملية الزواج، ليثير مظهره الذي عاد فيه الكثير من الجدل، فقد أطال شعره وربطه على شكل ذيل حصان، وهو ما يعتبر أمرا غير عادي لشخص يريد أن يتزوج من العائلة الملكية اليابانية، كما يشاع أنه لن يكون هناك أي طقوس لزفاف. عانت الأميرة ماكو من حالة نفسية صعبة بسبب متابعة الإعلام والناس لأدق تفاصيل حياتها والتعليق عليها،
خاصة بعد أن رفضت تلقي المساعدة الملكية والتي تبلغ قيمتها $1,300,000 تدفع لأعضاء الأسرة الملكية لبداية حياة جديدة مناسبة لهم. وإذا ما تخلت الأميرة ماكو عن طقوس العرس والمال، فإنها بذلك ستكون أول عضو بالعائلة الملكية يقدم على هذا التصرف. برأيك، هل سيتحول هذا الزواج إلى نسخة يابانية من زواج هاري وميغان بعد أن أعلنت الأميرة أنها ستعيش مع زوجها في نيويورك؟ وهل سنشهد قريبا أسرارا غريبة تخرج على لسان زوج الأميرة كما فعلت ميغان؟